السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير؟ ما ناقصكم خير؟ مورالكم 5 اموركم كامله طيبه. تبارك الله عليكم كاملين. اي واحد دخل عندي جديد لاشين ديالي، بغيت نقول لكم مرحبا بالناس الجداد ومرحبا بالناس اللي بداو معايا من الاول. مرحبا بكم كاملين، ونتمنى ان شاء الله نكون عند حسن ظنكم. الوغ الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نقدم فيه واحد المجموعه ديال الزيوت اللي ارخص زيوت ممكن انكم تشوفوا، وانا مأكده على ان هاد الزيوت كتعرفوهم، لان هاد الزيوت دايرين ضجه صراحه، دايرين ضجه، ولكن ملي كنستعملوا غير واحد فيهم ما كيعطيناش واحد النتيجه اللي حنا كنبغيوها. اذا حنا مني جمعنا حنا هاد الوصفه هذه صراحه دارتها اختي وعطاتها نتيجه وعجباتها النتيجه بزاف، وقالت لي امنيه علاش ما ديريش الزيت فلا كذا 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 كذا، وغادي زعما راهم واعرين. صافي اختي جربته، حتى انا جربت صراحه نتيجه خطيره، زعما صراحه ماشي زعما نتيجه رائعه. غتقولوا لي اش من نوع ديال الشعر؟ جميع انواع الشعر، الجاف، الدهني، جميع انواع الشعر العادي، جميع انواع الشعر كيصلح لهم وما غاديش يضركم، ما غاديش يضركم. غادي ينفعكم. هذه خذوها من عندي، يعني غير جربوه ان شاء الله راه ما غاديش تندموا. اذا باش ما نطولش عليكم غادي ندوز معكم الزيوت، وغادي نهضر على كل واحد بوحديته، وغادي نخلطهم قدامكم، غادي تشوفوهم ونخلطهم قدامكم، ولكن ما غنستعملهمش قدامكم الاستعمال، غنخليه لكم، حقاش انا مأكده انكم من مور هذا الفيديو غادي تمشيو غتشريو هاد الزيوت، حيت هما رخاصين صراحه. القيمه ديالهم والنتيجه ديالهم اكثر من المبلغ ديالهم. المبلغ ديالهم بسيط وتقدروا تلقاوهم في اي بلاصه، سواء عندهم مال المكياج، الناس اللي مختصين في بيع مواد التجميل، او عند العطاره، او هما زيوت كيف ما قلت رخاصين، والنتيجه ديالهم مبهره وما غاديش تضرنا ومن اول استعمال. اذا انا صراحه جربتهم باش نرجع عاوتاني نقول لكم، حقاش دائما قلت لكم انا اي حاجه غنتقاسمها معكم الا غتكون مجربه. انا جربتهم ودابا هذه التخليطه الثانيه، اذا قلت غنخلط لهم نخلطهم معكم تشوفوهم معايا، وانا مأكده انكم غادي تمشيو تجربوهم، لان ملي غتشوفوا الزيوت غتعرفوهم. غير هو السر فين كاين في المزج ديال هاد 3 ديال الزيوت. ما نطولش عليكم، واخا طولت عليكم، يلا خليكم معايا. انا نخليكم غنوض نجيب الزيوت، ولكن نتوما خليكم يعني ماشيه، الخيال ديالي غادي غيحضيكم. المهم حبابي، هادو هما الزيوت. غادي نبدا لكم بالاول. هذا كاملين كتعرفوه، زيت دابر املا، كاملين كتعرفوه. هاد الزيت صراحه عنده واحد الصيت عالي، وانا مأكده على ان كلشي ما كايناش شي دار ما كتعرفش زيت دابر املا. زيت خطير خطير، ولكن خاصنا نستعملوه مع الزيوت اللي غنعطي الاخرين. شنو هو الزيت الثاني؟ هذا حتى هو ما كاينش اللي غيقول لي انه ما كيعرفش هذا الزيت. هذا الزيت هذا حتى هو صراحه واعر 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 بزاف، مكون من مجموعه ديال الزيوت. هذا خليط مجموعه من الزيوت، كيصلح الشعر، كيطول الشعر، كيملأ الفراغات، ما كيخليش فيه داك التقصف. الوغ شنو كاتبين هنايا؟ وضد القشره ايضا، ويحتوي على اجود انواع الزيوت الطبيعيه. يعني هذا مجموعه فيه بزاف ديال الزيوت. اذا عوض ما انا نمشي نشري هذا زيت اللوز، هذا زيت زنجلان، هذا زيت كذا، هذا زيت كذا، وكل زيت نشري ديك القريعه راه حنا عارفين اللي كتعصر كديروا غير شي 25 غرام، غنلقى راسي وصلت لواحد الثمن. هذا رخيص و ان ميم طون فيه بزاف ديال الزيوت، بزاف ديال الزيوت اللي صالحين لجميع انواع الشعر. الزيت الثالث هو هذا مركز، هذا الزيت مركز. هاد الزيوت خطيرين البنات، خطيرين. شوفوا هذا قديداش، هذا مركز. هاد الزيت وياكم تشدوه وتستعملوه مباشره على شعركم. هاد الزيت ضروري خاصو يتخلط. الوغ يا اما تخلطيه مع زيت الزيتون اولا مع شي زيت انت كيناسب شعرك، ولكن انا الصراحه ارتأيت، اولا اختي صراحه هاد الوصفه مجرباها اختي، هي اللي نصحتني بها.
بما ان هذا الزيت خاصو يتخلط فما غنلقاوش احسن من هاد الزيوت هادو نخلطوهم معاهم. هذا البنات راه ما ننصحكمش انكم تستعملوه مباشره على شعركم، اللي بغى يستعملوه يخلطوا مع زيت اخر. ولكن انا كما قلت هاد الخلطه هادي جمعت اجود الزيوت واروع الزيوت وواعرين، خطيرين خطيرين خطيرين. هانتوما شوفوا هاد الزيت هذا حتى هو، وهذا زيت دابر أملة. هاد 3 ديال الزيوت البنات يتخلطوا. غادي ناخذ انا هاد القريعه ديال الزاج، كما كانت قريعه عندكم ديال الزاج استعملوها. غادي نبدا بزيت دابر أملة وغنخويه نخليوه يتسقطر ولا نطولوا الفيديو. المهم البنات نتوما خليوه يتسقطر حتى حاجه ما تطير، خيرنا ما يدي غيرنا. انا تنسالي الفيديو غنرجع نسقطرو، ما تخافوش عليا. غناخذ الزيت الثاني وغنخويه. نتوما شفتوا اللون ديالو صراحه واعرين واعرين واعرين. زعما اللي ما جرباتش هاد الوصفه البنات ما جربات حتى شي حاجه. ندوزو لهاد القزيبونه هاد القزيبونه، ولكن راها خطيره. نتوما كي كتشوفوا البنات انا كنحل حداكم. نسد هاد الشيء باش ما يكسرناش هنا. المهم الحبايب ديالي غادي نحركوهم، سي نورمال. انا صراحه ما جبتش حدايا باش غادي ندير نحركهم. غادي نحركهم. غندوز دابا لطريقه الاستعمال. صراحه انا ما كرهتش كون لقيت كيفاش انني نجرب لكم. صراحه كنت معايا اختي كنا جربت لكم، لي دوماج. المهم طريقه الاستعمال البنات، غديريه على الفروه ديال شعرك، غتحركي، لان ولو نحركوهم دابا الوقت اللي كتحطي القريعه في شي بلاصه هذاك الشيء كيرجع كي تيدير طبقات. وهذا دائما حركي، خلطي هكا، خلطي مزيان، اولا ديري معلقه احسن باش ما هادشي ما يتهرقش. خلطي، ديريه في صبيعاتك ودلكي الفروه ديال شعرك. كنبدا دابا نطلع شويه الكاميرا كون سميع. المهم كيف ما قلت هاد الزيت هذا الوقت اللي غادي تبغي تدوشي، غتخلطيه مزيان وغادي ديريه في صباعك وغادي ديريه تمصي به الفروه ديال شعرك وشعرك كامل حتى الاطراف هذوك التحتاني، هذاك الاطراف ديال الشعر حتى هما تماصيهم مزيان. ومني تديري الزيت في شعرك كامل هكا تماصي الفروه ديالك باش تنشطي الدوره الدمويه وتحلي المسام فين الفروه ديال راسك انها تاخذ الفوائد اللي كاينه في هذه الزيوت، وحتى الزغبه ديالك تشرب ايضا. غتاخدي واحد السلوفان اولا بلاستيكه وغادي تجمعي شعرك وغادي تلوي على شعرك وديري واحد الزيف ديال حياتي، الراعي الرسمي للمغربيات. ديري واحد الزيف ديال حياتي، ولا راه عرفات المغرب الزيف ديال حياتي راه ما بقاش ساهل، ما كايناش شي باليزه غادا للخارج ما فيهاش الزيف ديال حياتي. المهم غادي ديري واحد الفولاره لشعرك وغادي تخليه ساعه ساعتين 3 سوايع. انا دائما كنفضل على انني منين نفيق في الصباح نكون عوال على انني غنمشي للحمام اولا غادي ندوش، كندير اي وصفه انا باغا نديرها لشعري. انا ما كنكثرش صراحه الوصفات، كندير هذيك الوصفه ديال الحلبه اللي ديجا راني حطيتها لكم في لاشين، وهذه حتى هي جربتها اختي ونصحتني بها وجربتها صراحه وعطتني نتيجه. اذا كنوض الصباح
كنوجد الفطور وكندير الوصفه اللي باغا ندير لشعري، كندير السلوفان، كندير الفولاره، وكنقضي الشغل ديالي. كل وحده وكاين اللي تخمل اللي غطيب غدا طيبه. المهم الشغل ديال الدار غادي نديرو الشغل ديال الدار، ومني غنساليو بيان سور راه غادي نمشيو ندوشو ونغسلو شعرنا ساعه ساعتين 3 السوايع على حسب. كاينه اللي ما كتحملش. المهم البنات انا عطيتكم الوصفه، كل وحده تغسلو في الوقت اللي هي بغات، غير ما تباتيش بيه وما تفوتيش 3 الساعات. راه الفروه ديال الشعر الا فات فيها الزيت 3 ديال الساعات راها كتخنق، الجدر ديال الشعر اولا البصيله ديال الزغبه كتموت، كتخنق وكتموت وكطيح. ما نفوتوش 3 الساعات البنات. فهذا كاين اللي كيشد الزيت وكيتقطق شعرو بالزيت وكيبات به، لا، اي وصفه غنديرها لشعري ما نفوتش فيها 3 ديال السوايع، لان كيف ما كيقول لك الشيء اذا فتح الضيء انقلب الى ضد. يعني الا فتي فيه 3 السوايع البصيله ديال الزغبه ديالك غتخنق وغتموت وشعرك غيبدا يطيح، وغتقولي هاد الزيت خرج لي على شعري اولا هاد الزيت ما وفقش ليا شعري. وهو بالعكس حنا اللي ما استعملناهش استعمال صحيح، وحنا اللي خليناه اكثر من القياس. 3 سوايع اصلا راه كافيك ديري فيها شغالك، وتغسلي شعرك مزيان بالزيت باردون. تغسلي شعرك مزيان بالشامبو المناسب للشعر ديالك. مني تسالي راك غادي ديري المرطب ديال الشعر ديالك سي نورمال، وان شاء الله اون فوا غادي تنشفي شعرك غادي تلاحظي، اولا راه انت كتغسلي غادي تلاحظي النتيجه. عاوتاني الا بغيت نقول لكم هاد الوصفات خاصنا نداوموا عليهم، ماشي نديروهم مره اولا جوج نقولوا راه صافي النتيجه غير مرضيه. لا، حتى حاجه ما كتجي بالزربه. نتبعوا اي وصفه وان شاء الله غادي تعطينا النتيجه اللي حنا كنقلبوا عليها الا تبعنا بيان سور النصائح. دمتن متألقات حبيباتي اولا اخواتي اولا اخواني. يعني كاين الى شي واحد شاف الفيديو يقدر يقترحوا على الام ولا الاخت ديالو. دمتن متألقات، دمتن جميلات. نتمنى لكم التوفيق، نتمنى لا فيديو تكون عجباتكم. اللي شاف هذا الفيديو اللي شاف هذا الفيديو ما يبخلش عليا باللايك، ما يبخلش عليا بتعليق يشجعني فيه باش يكون المزيد ان شاء الله. واللي اول مره غيشوف لاشين ديالي نتمنى انكم ديروا لايك، ديروا سبسكرايب، وبيان ديروا ابوني وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامه.